Comme حنا agence de marketing spécialisée les entreprises B2B، كاين واحد الشكوى toujours نسمعوها تتعاود: رانا نجيبو les leads بصح ال qualité عيانه ولا ما كانش كاع. Donc حنا هنا نسقسوهم وشنو هي la structure تاع ال funnel تاعكم. Toujours نلقاو نفس la réponse: نديرو des idées de contenu، نسجلو les vidéos، نبوستيو ال ads ونستناو النتائج. وكاين حتى اللي يقول لك نكوبيو واش راهم يديروا les concurrents وراهو ناجح عندهم ونستناو تجيب نتيجة عندنا. بصح دير في بالك، هذه ماشي استراتيجي، هذه vraiment عشوائيه، لانه ما عندكش une structure واضحة وما عندكش qualification باين. الاستراتيجية تاع الصح تكون مبنية على B2B funnel حقيقي ومتكون من عده stages ولا مراحل، وكل stage والهدف تاعو، وكل stage عنده محتوى ورسالة معينة اللي حتخلي العميل يتخذ القرار ولا تلحق له message معين اللي حيعاونه باش يتخذ القرار في stage اللي موراه. Donc هنا كلش مخطط ومدروس باش يجيب لك ويحول لك اكبر عدد من العملاء المحتملين. بصح باش دير des posts عشوائيين تبعتهم لكاع الناس وتستنى نتيجه، اسمح لي، هنا راك vraiment ترمي في دراهمك وانت لا خبر. صح، دركا بالك راك تقول خلاص، على بالنا بلي لازم لنا funnel ولازم لنا استراتيجي وبلا بيهم راح نخسروا دراهمنا هكاك برك. بصح la question هي كيفاش راح تبني هذا ال funnel اللي راح يخلي l'entreprise تاعك تروح لمستوى جديد من النمو. سهله، تحت la vidéo كاين un lien، كليكي عليه وخلي الباقي على شهراتي. سلام.